دونك باش نعملو باج HTML باش نعملو فيها الجو دو كادر باش نسميها هنا index.html. جو دو كادر باش نحط في الهيد تايتل كيما نقولو لي باج ويب. لهنا من غير ما نعمل بودي ديريكت نعمل فريم سيت باش نحط باش نقسم على دي ليني روز باش نحط مثلا قسموها على دي كولور كوز باش نحط في لي كولور 20% والباقي اطوال. قداش عندنا من كعب؟ قداش باش نقسمهم من تقسيم؟ زوز، معناها يلزم يكون عندي زوز فرايم من الداخل، اي ولا لا؟ باهي أباب الباقي الفريم الاولانيه النايم نتاعها باش نسميها كادر 1. باهي السورس نتاعها باش نحل فيها باج نتاع ليانات باش نسميها ليان ولا لينك .html. من بعد نصنعوها اليان. الثانيه باش نزيد نقسمها فريم سيت نقسمها على لي ليني نحط مثلا 30% ايتوال نسكر الفريم سيت نحط فيها زوز فريم. الاولانيه النيم نتاعها كادر 2 السورس نتاعها بار اكزومبل باش تحلي اكو .html نجي قدامها تعمل كونترول دي عامل كوبي كولي عليها. نحلو فورمولير بار ديفو فورم مثلا في الكادر 3 هو تو مش باش يلقى الباجات باش نجي نتست موا نجم نوريك التقسيم. قسمنا باج هذه وهذه وهذه دونك الاولانيه فيها الفريم هذا والهذا معناها فيها بارتي هذه والجنب هذا مقسومه على لي كولون هذا 20% وهذا 80%. الثانيه فيها زوز هذوما قسمنا على لي ليني دونك عطينا 30% الاخرى 70. واضحه؟ توا كي باش نخدم هو ريت لهنا باش يقول لك الباجات ماهمش موجودين فهمت؟ توا كي باش نخدم باش يوليو الباجات موجودين لهنا. نمشي نحل باج جديده باش نصنع لي ليان نسميها ليان.html. الباج الجديده نتاعي باش نعمل فيها كالعاده هاد تايتل نسكر في البادي باش نجي لهنا باش نعمل دي بي ار باش يهبط شويه في الباج باش نجي نعمل دي ليان مي لي ليان اللي باش نعملها باش نحطهم في ليست انوردوني URL تكتب ماجيسكول ولا مينيسكول كيف باش نعمل لي زيل اي لين اي هما لي ليان اللي موجودين نحط انا مثلا باليس ا الهاشريف نتاعها تحل لي ليان كيما نقولوا بار اكزومبل الاولانيه مثلا تحل لاكوي .html وين تحلو لهنا نحط التارجت نتاعي. التارجت نتاعي هو وين تحل الليان نحبها تحلو في الكادر 3 اللي عملناه فهمت؟ لكن الاسم اللي حطيناه مفهوم؟ الليان باش نسميوها مثلا اكل نسكر الان نتاعي ونجي قدامها باش نعمل 2 3 ليان. الثانيه نسميه مثلا فورمولير انسكريبسيون والثالث بار اكزومبل الثالث احنا ايش قلنا باش نعملوا باج فيها ليان باج فيها الفورمولير وباج مثلا فيها ليست دي زيليف ولا ليست مثلا ليست دي زيليف.
الباج الثالثة باش نسميها ليست، والأخرى باش نسميها فورم حطيناها. توا لهنا كي باش التارجت نفسه، ما احنا شو باش نعمل؟ ريت اللي هوني اي كليك باش ننزلوا هوني باش يتحلي في الكادر 3 هذا. باهي توا اعمل اكتواليزي باش يولي يلقى نورمالمون الباج تاع اللينك ريتها. خليني نحي لي زاكسا. دونك نولي كي باش ننزل اي حاجه لهنا ريت لهنا تبدلت، ريت لهنا قاعده تتبدل، فهمت؟ هنا مش مازال مش يلقى فيها الباج، طبعا بعد احنا كي نسمعوه يولي يلقاه. باهي الباج داكوي حكايه فارغه باش نعمل. باهي باش كوبي كولي هذايا وانا ثاني باش نحي الوسطاني نتاعو باش نبدلو فما باليز اسمها ماركي. باليز هذايا تعمل لك تكست ديفيلون، تكست يتحرك مثلا bienvenue sur notre site web. ياك عملت. باهي باش نعاود نحلك الواحدة تشوف التكست. بلوتو تكست ديفيلون يتحرك بالماركية هذاك، نجم بعد نبدلو كولور، نبدل اللي نحب عليه هنا في بالفونت والواحد نبدل في السايز مفهوم. باهي هاذوما ريتهم لهنا تنجم تتحكم فيهم. نجم انا نجي سايز نحيه ما عادش يتبدل، اللي شفناه قبيله تبع الفريم سيت. نجم انا نجي هذا ما عادش ينجم يتبدل، نحطو فيكس معناه 30 يقعد 30 ما عادش نجم يبدل فيه، خاطر هذوما الكل تو نجم نبدل فيهم ريتهم. ونجم بوردور هذيك نحيها. واضح؟ لا عاد في لهنا عندك فريم بوردر نحطها يس ولا لا، فهمت؟ كي نحط نو باش تتنحى لي البوردور نتاعي. باهي دونك باهي منا نعملوا حاجة. باهي لهنا قبلهم نجم نزيد ايماج ايماج. الويدث نتاعي مثلا باغ اكزومبل 200 بيكسل. الهايت تاعي كيف كيف 200 بيكسل. نجم نكتب 200 نجم نكتب 200 بي اكس سي كيف كيف. باهي السورس نتاع الوحده نتاعي هي تعلم بوان جي بيج. بون جات كبيره شويه استغروا فيها 150 باهي هذه تو ريتها مش كليكاب، نجم نردها كليكاب كي ننزل عليها تحلي حاجه. باغ اكزومبل نجي هذايا نعمل باليس ا نسكرها بعد ليماج، ريتها الباليزه نسكرها بعد ليماج. الهاش ريف نتاعي باغ اكزومبل اتش تي تي بي www.علم.com. ريتها توا ولات كليكابل، كي ننزل عليها باش يمشي يحل سيت لهنا، فهمت؟ وانا السيت اللي باش يتحلي باش تحلي في باج هذه. علاش؟ علاش ماهوش بأونجلي يا اخي؟ على خاطر ما حطيناش تارجت، حطيناش تارجت دونك بار ديفو يحلك في التارجت الموجوده. جو ريبيت شفتها باش يولي يتحل هون. واضحه؟ باهي
توا راهو مشكلة كونيكسيون، سينو باش نبدل مثلا جوجل بوان كوم. سلاش محطوط انتي سلاش، حتى الكلام سلاش. مش مشكل مش مشكل، هو الثاني ما لا هذا اسمه الانترنت اكسبلورر ياخذ اوتوريزاسيون. وي قوي ياسر هو، الناس الكل تستعمل فيه كيف ياخذ. لا مش نورمال، ايش بيك نجم كيما قالوا الاخر هاكي بير كيف هذول لازم انا الحبس تبع باهي. هاكا منك شفت كيفاش تنسى ايماج، ومنك شفت كيفاش تعمل ليها عن ايماج، منك شفت لي ليست اوردوني وان اوردوني اللي تنجم تعملها. باهي ثاني نجم نحب نبدل تايب مثلا سكوير، لاني شوف ريت اما لي شون هذوما، لي شون هذوما اللي نزيدو فيهم لي بروبريتي اللي قاعدين نزيدو فيها، كان البروبريتي ما فيهاش اسباس نجم تحطها باش دوبل كوت. فهمت ريت كتبت مثلا هذه كادر تروا نجم نحيلها فقط تخدم. علاش خاطر فيهاش اسباس، وقت اللي فما اسباس وقت نولي نزيد. باهي اسباس في الاسم مثلا، في الاسم في الاسم ولا في الحاجه اللي باش تكتبها. باهي دونك شفنا توا الفريم سيت، شفنا لي ليست، قبيله عملنا طلنا على الواحد نجمو نبدلو لي فون تاع الكولور اللي نحبو عليهم، ولي فون تاع لي فون تاع الباجات اللي نحبو عليهم، ولي فون تاع التكست اللي نحبو عليه. باهي شفنا لي ليان توا، نمشيوش توا باش نخدمو على لي تابلو فهمني، شفنا لي زيماج وهذوما تو سكي الينيمون تستعمل فيه. بين بعد نكتبو تكست احنا ونقلو فيه نحطو فيه بلوس او موان الحاجات اللي موجوده باش تدنتيفيه. باهي نمشيو نخدمو باج اخرى اللي هي الفورمولير. فورم جربنا هذيك ما جربتهاش خاطر هاي داكور فهمت. باهي باش نمشي توا لهنا باش نسميه هذا فورمولير. فورمولير هاي في البادي لهنا باش نصنع الفورمولير نتاعي. شفت اذا كان نكتب بار اكزومبل باش نجي نعمل سنتر ولا نعمل مثلا باش نجربوا لي هاش 1 كما نقولوا فورمولير بس. شفتوا يجيني بالقراءة مكتوب بالكبير فهمتني، النجم شو من أكبر واحدة باش نبدلها. وي هما يمشيو يصغروا مي في التاي يولي يمشي ويكبر. في التايات في السايز كي نبدا عندي سايز يولي يمشي ويكبر. تمام واضح ريقله. باهي نحي لي هذوما سي عالي باش نعملوه سونتري تكست هذايا سنتر، سنتر عليها الكل. ريت نعمل سنتر هكا محلوله الباش كلها تكون سونتري. فهمت معناها اذا كان نخليها محلوله الباش كلها باش تولي لي سونتري اللي فيها الكونتينيو الكل، ولات لي سونتري مريقله. باهي اش باش نعملوا توا باش نصنع فورمولير. احنا جينيرالمون واش نعملوا نجيو نقولوا نون بار اكزومبل نون دو بوان input type text النيم نتاعو مثلا ان ولا نو، هذاك اسمه اللي بعد ريتو النيم هذاك باش نكسيديو بيه من بعد. كي باش تصنع لي انت توا باش تصنع لي فورمولير راهو اسمه موجود في الباليس فورم، خاطر هذايا ما فيه حتى انتراكسيون يولي شون بركه موجود. جوست انا توا باش نوريك بيه ومن بعد باش نكملوا نخدموا. باهي كان نعاود نصنع نفس الحكايه مي برينون.
كان باش ننزل في قص التسجيل. برينون ريت توا برينون نو لهنا كي باش يجيوني في الباج جاو هاك لازم نعمل بيناتهم بير باش يعرف في الستار. شفت في الستار ماهمش الينيين وماش فاسون حلوه بتاع خدمه ماش افيشاج نعملوا تابلو واضح. اي والحاجه نبداو بها باش ناخذ كوبي على كعبه منهم باش بعد نقعد نعمل في كوبي كولي ريغولار. اش باش نجيو نعمل فسخ لي هذايا سي علي عمل لي فورمولير نتاعي بار اكزومبل فورمولير نتاعي الميثود نتاعو جيت بعد نوري باش نبدل لك ما بين جيت وبوست باش تشوف بعينك شنو اللي قاعد يصير. الاكسيون نتاعي باش بعد ما يكمل الفورمولير نتاعي يهزني باج اسمها ميرسي بوان اتش تي ام ال ولا ريميرسيمون. النيم نتاع الفورمولير نسميوه اف سكر لي فورمولير باش نجي لهنا نصنع تابلو تيبل باهي سنتر نحيها من هنا باش نخلي كل شيء سونتري. باش نعمل تيبل في التيبل الويدز نتاعو باش يكون 80% من كبر الاكران دونك ما هو سونتري باش يخلي 10 منا 10 منا اسباسمون باهي. ومن بعد تو نشوفو شنو اللي باش نزيدو باهي. باش نعمل ليني انا تاير نسكر تاير نتاعي في وسط التاير باش نعمل دي تي دي او شنو نوريك احنا باش نعملو 3 كولون تي دي معناها كولون باش نعمل سيلول باش نعملو 3 كولون ونفس الحكايه باش نعمل ليني ثانيه جوست راني باش نوريك باش تبدا فيها في الليني الثانيه توا كي باش نعمل الافيشاج نتاعي ريتو تابلو الليني الاولى فيها 1 2 3 الثانيه 11 12 13 كل ليني فيها ليني فيها 3 كولون واضحه تيار واحده فيها 3 تي دي الداخل مفهوم باهي. هذايا جينيرالمون البوردور نتاعو باهي. احنا باش نعملو كولون زوز بركه معناها في الخدمه نجي نقولو نو دو بوان ولهنا نحط لك الانبوت نو خلي هاك بريك نعاود نهز نفس التيار هذيك للبرينون مود باس ومثلا بون نحب نستعمل بليزيور شون دونك باهي ثاني برينون مود باس بدل هنا باسورد ام بي نعملو جونر input type راديو وتولي عندها نفس الاسم باش نسميها انا جونر. باهي نوريك الفرق ما بين نسميهاش نفس الاسم. هذه جونر 1 باش نحطو مثلا الفاليو نتاعها اش الفاليو نتاعها اش قدامها كلمة on وهذا يسمى genre de f pour dire fin. شفت لهنا أنا زون دو تكست مثلا نعم مثلا مود باس لهنا تنجم تختار أو ما تنجم تختار فان. علاش؟ خاطر ما همش نفس الاسم كي نولي نحطهم بنفس الاسم يولي عندي ان سول شوا نختار أو نمشي الفام ينحي الأو. فهمت؟ واضحة؟ أوتر هذاك أخويا رجل أنت أدرى كيك بريقلة باهي. هكا استعملت لي شون دو تكست زون تيب تكست و تيب مود باس واستعملنا لي بوتون راديو. مثلا ناخذو نفس الحكاية من نستعملو تشيك بوكس مثلا اوبسيون. لي زوبسيون اللي عندك
تشيك بوكس تشيك بوكس. نجم نعطيهم بليزيور نوع، يعني نجم نسميها اوبسيون 1 لأنه ما عادش يقلق، خاطر حتى كان تخليهم بنفس الاسم بطبيعته ينجم يختار بليزيور. باهي الأولانية باش نحطو ديسان ديسان، باش نعمل بيناتهم دي بي ار باش يرجع لي الستار. الثانية ميوزيك ميوزك شون 2 ونعملو بي ار نحطو مثلا لونغ. هذايا التروازيام مارش. شفت لهنا ولي عندي اون ليست حطيت بيناتهم بي ار باش يعرف ما يقعدليش كيما هذا. واضح؟ عملت تشيك بوكس. باهي شنو آخر؟ مثلا نعملو ادريس. الادريس يعطيك تحتيك تكست اريا. التكست اريا تتسكر. يعني لهنا نجم نخليوها بار ديفو باش تشوف ساعة تقارن لا ديفيرونس. بار ديفو موجودة هكا. نجم نضيف لهنا في لي نافيغاتور الآخرين نكبر. بعد ما تكبر باش تزيد تهبط. واضح؟ نجم أنا نفيكسي لها مثلا نقولو راهو النومبر دو ليني راهو اللي نحبهم نحب 5 والكولز مثلا 50 حرف. فهمت؟ هكا يكتب 50 حرف. واضح؟ مثلا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هذوما معه 10. نعاود مرة 2 3 4 ريتهم 4 مع اللي فما ريتو هبط الستار وحده. واضح معناه يكتب 50 حرف ويرجع للستار يكتب لك من هنا. فهمت؟ ماكسيموم حطينا 5 بس من بعد يكمل يطلع راه على روح. بعد تنجم انت تنافيقي لهنا على روح. فهمت؟ باهي وتنجم تكتب تكست حاضر داخل تابي فوتر ادريس. ريتو تنزل بيان سور لازم تفسخ تنجم تكتب. هذيك هي نفس الفاليو اللي تكتب في الشون. ريت كي نجي للشون نوع لهنا نكتب مثلا الفاليو دوني فوتر نوع. ريتها لهنا تنزل باش تكمل عليه لازمك تفسخ. واضح؟ مريقلة. باهي شنو قعد لنا؟ قعد لنا لي زوبسيون. نجمو نحطو مثلا اي فوتر لي زوبسيون تاع سيليكت فوتر باك. نجي نعمل سيليكت نعطيها نيم نسميه باك سكر سيليكت. نجي نعمل اوبشن نعطيها فاليو ونسكر لوبسيون. بار اكزومبل نحطو لي باك الموجودين. لوبسيون الاولانية باش نخليها فارغة. الثانية مثلا باك انفو نسميها كاتريام انفو. وفي التكست باك انفو باش تفهم انت الفرق ما بيناتهم. التكست هو اللي يظهر قدامك وفالور هي اللي باش تبعث في جافا سكريبت. باهي هنا كاتريام مات كاتريام تكنيك كاتريام سيونس اكسبيريمونتال كاتريام لاتر مازالت كاتريام ايكو كاتريام سيونس مات باك مات تكنيك باك سيونس اكسبيريمونتال باك.
دونك لهنا باش يولي عندي شوا فارغ محطوط بار ديفو، ننزل تتحلي ليست ديرولون نختار منهم كعبة، منجمش نختار زوز إلا ما نجي لهنا نحط ملتي. نجم مثلا نخلي بار ديفو سيلكتد، تولي بار ديفو تتحلي تجيني باك انفو سيليكسيوني. نجم نزيد لهنا ملتيبل، تولي ريتها لهنا ولا يظهروا لي برشا. نختار الأولى وننزل على الكونترول ونختار الثاني، نختار ولات عندي ملتي شوا. باهي نرجعها أنا توا، مفهومة؟ ريجلة. باهي جيست نعملو طلع على الكود نتاعنا شنوا شفنا وشنوا ولات. دونك الفورمولير شفنا هادي وهادي وهادي، شفنا لي زوبسيون، شفنا التشيك بوكس. سي بون مازالت كان لي بوطون. توا لي بوطون باش نحطهم في تاير وحدهم في الاخر. input type submit. نعملو بوطون دونفوا. البوطون دونفوا هذايا الفاليو نتاعها par exemple enregistrer. وهذايا مثلا rétablir هي ترتيب. مثلا باغ اكزومبل تحب تزيد ما نعرفش يعني تحب تزيد ايماج باغ اكزومبل فايل about votre ولا votre photo. شنو كلام؟ عرفت فسرت باركورير لهنا ننزل مثلا يحلي فيشيات، نجم نحط تصويرة، فهمت؟ نحط لي هوني الشمع نتاعها. توا احنا عبينا باغ اكزومبل اي ولا لا؟ نعمل ريتابلير تعاود يرجع لي فورمولير فارغ. انفوايي توا اغزر عس على اللين الفوق معايا. انفوايي شوف كي ننزل باش يبعثني هاك الباج ميرسي بوان اش تي ام ال. واضح؟ باهي الكتيبة اللي كتبناها الكل مثلا لهنا باش نعملو انرجستري. لحظة برك ماش حاطينها قبيلة. جيت جست باش نحي هذايا باش تنجم تشوف، نحي الاكسيون تاعي تنجم تشوف. كي باش نبعث ريتهم لي دوني الكل تبعثوا الفوق، ريتهم النوع هذاك هو اسم الفاريابل، برينون مود باس ام بي معناها سميناها الشون تاعو. دونك هذوكم الاسامي نتاع لي شون، لي جون راكا اش مش ام خاطر ام هي الكلمه المكتوبه قدام، الفالور اش. ريت لوبسيونيت ديسان ميوزيك مش ميوزيك، فهمت؟ هذاك الفاليو اللي حاطينه. كي باش نحط بوست يولي ما عادش يتبعث هذاك، انا كي نبدل هذايا بوست فهمتني يولي كاشي. الله الله نكتب بالعربي.
تو كي نولي نبعث يولي ما عادش تبعث حتى شي لهنا، واضح؟ باش نرجعو دونك l'action نتاعنا. ديما جينيرالمون لي فورمولير ماذا بينا دو بريفيرونس على فان بوست، سورتو فورمولير دانسكريبسيون ولا نتاع لوجين ولا فهمت. باهي دونك توا عملنا الفورمولير، تو ريت الفورمولير كيفاش نعاود نرجع للباج، مش لازم نرجع للباج، نفدلك معاك عندهم 700 باج ترى. ريتو فورمولير بار ديفو محلولهملي، واضح؟ ريجل بالتابلو ريتو كيفاش. التابلو هذايا كان نزيدو مثلا نحنا نمشيو لوين باش نحط مثلا في التابلو اوردر إيكال 2، ريت ولا فيه بوردور، واضحة. نجم نزيد لهنا مثلا بوردر كولر، ريتو البوردور البرانية ولات اون روج، نجم نزيد خاطر بوردور بيجي كولر مثلا جرين. سقطيش فهمت، واضح مريقلة. باهي دونك هذوما باش نحيوهم باسكو مانيش حاش بهم توا. معناتها ريت هذا نتاع ريت مثلا برينون، نجم انا نجي للشون مثلا مود باس نحط له وحده بيجي كولر يلو، فهمت يتبدل كان هو. باهي بار اكزومبل في التابلو في السبيسينغ نحط 20، شفت لهنا الاسباسمون ما بيناتهم ولا 20، واضح. باهي شوف السيل بادينغ، تو باش يولي ما بين الكادر والدخلين اللي في وسط، فهمت، واضح. ولا يخلي في 20 بيكسل ما بيناته والكادر، معناها هذوما 20 بيكسل، مفهومة؟ عليا سي عليا شو؟ لا. باهي شنو عملنا شنو مازال؟ كملنا هذايا، كملنا فريم سيت، تابلوات خدمنا عليهم. باهي مازلنا كان عملنا دي ليان انترن، احنا تو عملنا ليان اكسترن، عملنا كي ننزل يحل سيت وكي ننزل يحل باج. باهي توا فما باج بركة مازالت بون على كل شو لهنا هاي، شو لهنا هاي تابع لهنا كيفاش ننزل لاكوي باش تحلي لاكوي اللوت، فورمولير يتحلي فورمولير اللوت، ليست ديليف مازلنا ما خدمناهاش. نعملو بون مش ليست ديزيليف مي نعملو حاجة باهي. بون في بلاصة ليست ديزيليف، في بلاصة ليست ديزيليف باش نعمل بارتي نتاع كيما لي ليان انترن اللي يتحلوا في نفس الباج ولي سيني اللي عندي، معناها كاين عندي دي شابيتر ولي شابيتر هذوكم نخدموا عليهم. باهي باش نجي في البارتي الأولانية باش نعمل بار اكزومبل OL باش نحط لي زي الإي اللي عندي،
شابيتر 1. طيب في اللوين مش في ال. نحط لها A أشرف. لا هي أحرف كده مش أشرف. دياز شاب 1 شابيتر لو. أنا راهي هذيك تحل الشابيتر لو. نسكر لهنا الليان نعملو 5 شابيتر. طب باش نجي نصنع الشابيتر اللي عندي باش نعمل دي بي ار. نجي لهنا باش نعمل باراجراف اللاين نتاعها مثلا الاولى نعملو ليفت مش مشكلة باش نعملهم 3 باش نعمل في وسطها سنتر H2 شابيتر 1 H2 ونسكر سنتر نتاعها. هاكا الشابيتر 1 هذيك هي اللي باش نعملها سينيي. باش نعمل A نعمل فيها نايم ما عادش هشراف ونسميها شاب 1. شو اللي يهزني ليها بريقلة طاولة هنا لداخل باش نكتب تكست وانا فقط. مفهوم ولا لا؟ مش تكست باهي. هذا الشابيتر لو عندنا 5 شابيتر ثاني ثالث رابع خامس دونك سي 5 شاب 5 شنو؟ لا خليها مش مشكل. ليفت شابيتر 4 سنتر شابيتر 3 لهنا رايت شابيتر 2. ريت واش ولا عندي لي 5 شابيتر هذا وعندي الكتيبة هذا باهي تبع ننزل على شابيتر 1 شو يحط لي شابيتر 1 قدام شابيتر 5 شو يحط لي شابيتر 5 3 حط لي شابيتر 3 مفهوم؟ باهي دونك حاط لنا دونك هذوما باش يكونوا كومبيني مع بعضهم في فرد باج. دونك ليست شو اللي تحلي لي ليست لهنا فورمولير لهنا واكوي لهنا ريقلة ومن بعد التكست هذاك تحب تزين فيه انت شنو تحب فهمتني تحب تزيد معناها دي بي دي يو دي اي ainsi de suite par exemple ناخذ كلمة شابيتر 1 نعملوها كيما نقولوا ايتاليك راهو لهنا الباليز اللي تحدث الاخر هي اللي لازمها تسكر الاول تقلب في الاوردر تاع الباليزات راه بارفوا على الشاشه كله ما يمشيلكش فهمت نجيو هذايا مثلا نعملو هذه مثلا سترايك
نعملو هذايا مثلا فونت كولر باغ اكزومبل فونت. والاخر انايا مثلا فونت كيما نقولو اريال. دونك ولات الاولى ايتاليك، الثانية سوليني، هذايا باري، هذايا كولور اخر، وهذايا مكتوبة بفاسون اخر. فهمت؟ ريتها مش نفس الأ مش نفس البي. مفهوم ولا لا؟ دونك بوليس أخرى. دونك هذا هو الأجسام الكل. هذا هو الكات اللي تقراه أنتم هذا كل. ما أنت قلت لي مساعبة على روحك، مش نخدم فيه. هذاك هو أنت كملت الكل.